اخوان، بعيدا عن المحتوى ديالي ديال السياسة والقانون، النقطة الاولى غادي يسحب لك بانني راني في روما اولا في شي مدينة قديمة في مصر، من تحت من شي هرم من الاهرام اللي مشهورة في العالم. ولكن انا كاين دابا في مدينة فاس، المتحف اللي تم الافتتاح ديالو مع la CAN اللي كاينه في مدينة فاس. غادي نخليكم مع واحد ال cinématique هو الاول، عاد ديك الساعات نشوفوا المتحف كامل en détail. هذه هي ال part الواعره. هنا الجهة كاينه عالية بزاف، اقواس فيها كبيرة بزاف، كاين منتوجات كثيرة هنايا بحال القفطان المغربي، الجلابه. ما يمكنش هادشي شحال واعر. وهذه الخريطة المغربية والزليج، هذا المغرب، وهذه الدول القارة الافريقية كاملة. Ne pas toucher، انا قصت، الله يسامح. القفطان المغربي حاضر بقوة، هادو des modèles قدامين ديال القفطان ولكن مازالين à jour واخدين البلاصة ديالهم. موديل واحد اخر، ne pas toucher، ne pas toucher، ne pas toucher. ده مرفع مرسوم يدويا. قفطان واحد اخر، لازم هادشي. هادي بيضة فاسية. منتوجات ديال الفخار. مزهرية مزخرفة بالخط، كاين بصح الخط العربي هنا. عندنا نافورة ديال الزليج. شوف les détails. نكملو في ال thème ديال الزليج. عندنا هاد الزواقة شنو سميتها؟ 32 مقسوم، زلاق مقسوم. هادو هما اللي تيكونوا في الحيط ياك؟ نعم. هادو تيكونوا في الحيط. نعم. تيكونوا في الحيط. الجبل ديالي. الجبل ديالك كيكون في الحيط. هذا زليج كوفي توريق. هذا عشان هذا تيكون في الجوامع بزاف. سميتو 12 ايري القضيب الصحيح. نرجعو لعند القفطان. كملو ال tour من هاد الجهة. طبيعة الحال كيكون معكم واحد السيد متعاون تيدوركم في المتحف. رجعنا عاوتاني الزليج. كاين بزاف اصلا ديال les modèles ديال الزليج في المغرب. الاشارة الاخوان راه دخله بالمجان، ولكن حد 18 في الشهر غادي يتسد وغادي يتم السحب ديال هاد المجموعات. اصلا قلنا بانهم مجموعات privées ديال ماليهم وعرضوهم هنايا في هاد المتحف اللي كاين في مدينة فاس. كاينه هادي شنو هي؟ اندفاع الغني الفني، emballement artistique. شي ديال كدوخ. الدوم. مصوبه من الدوم. Vrai كدوخ. دوم. Vrai كدوخ. بصح هنايا mat، ولكن هنا كتكون brillant كتجيب الدوخه. هذا والله. هذه الطبلة. شوف لا داتا. ديال كتكون بالجودة ديالها. بصح. ماشي دولة في العالم كتصنع بحال هادشي. طاولة مزخرفة مطعمة. واخا. نكملو بعدا من هاد الجهة هادي فيها المنتوجات الخزفية. كما قلنا مجموعة privée، هادو كلهم des collections ديال الناس اللي كيجمعوهم، يعجبهم يجمعوا الصناعة التقليدية المغربية والآثار. هذه كرة جلدية يدوية الصنع، مصوبها coopérative سنابل التراث من العيون. شو ضربة الطريق من العيون حتى لفاس. وهذه افريقيا الزينة. هذا اللي صنعها اختار لها الاسم ديال افريقيا الزينة، ما عرفتش شنو المعنى ديالها ولكن واعرة. المهم ديال الخشب. نرجعوا لهاد السرج هذا الواعر اللي قلت لكم قبل بانه كاين هنا داخل، السرج ديال التبوريضه فيه الهلال. شو les détails؟ نشوفوا هاد البطاقة التعريفيه واش فيها شي حاجة. سرج تقليدي ولكن عامر ب les détails ناضي. هادي شنو هي؟ متمركز حول الذات. هادشي كلهم اعمال فنية يدوية. اولا يدوية، هذه حاجة باينة من الاختراع شي فنانة. هذه نسخه واحدة اخرى ماشي في شكل. الزربيه، الزربيه شحال واعرة. زربيه مصنوعة من اليد 100%، صناعة مغربية، تعرض في هذا المتحف الواعر اللي كاين في مدينة فاس، سميتو متحف ديال الهري، هري بوطويل. هو اصلا كاين في الدرب ديال بوطويل، والدرب سميتو درب الهري. دابا نوريكم localisation في التالي. نرجعو نبداو من هنايا. هاد الصندوق بحال عندنا في الدار، عندنا بحال هاد الصندوق، غير هو هذا ديال الجلد، حنا عندنا صندوق ديال الخشب، صندوق واعر. وهذا واحد اخر ديال الخشب مغطي بعظم منحوت. هاد البيض عظم. شو القمة ديال الإبداع اللي كيوصل لها إنسان. هذا صندوق صغير منحوت، وهذا فانوس. دوزو لهاد الجهة. عاشورة. شو هادي؟ دربوكة، دربوكة معدنية وبال cuir ناضية. هادي دربوكة واحدة أخرى. هذا واحد الطبيل، جوج ديال الطبولة صغيورين، آلات موسيقية قديمة مصنوعة في المغرب. هادي تعريجة ديال السيراميك زوينة. وهادي قمبري، قمبري، ثلاثة ديال الأوتار. هذا بندير الحنة. ندوزو. هادي مجموعة واعرة. هادي مولا اللي مخبيها ناضي. بقرة معدنية. هذاك داك الخنجر هو اللي واعر، خنجر ناضي. كيبان. شو اللي عطاي؟ شو هادي هي بعدا ديري لها الدجاج، هادي هي اللي ما خاصهاش تقاس بصح. شي واعر. دي شوايه، ياك شوايه. هادشي كله نقرا. شو اللي عطاي؟ شو ناضي. هاد القفيطين الواعر خضر مرصع نشوف باش كاينش les détails، ولكن المهم انا ما كنفهمش الصراحة بزاف في هادشي، ولكن المهم كاين les détails. شوف الخدمة كي دايرة نضنضه. نرجعوا لهاد الجهة هادي، كاين هنا واحد 4 ديال البراد ناضيين، بريق الشاي من الجنوب، هادو ديال الناس ديال الصحراء. هذا اللي في الوسط ما عرفتش شنو هو، واش سلسلة واش مضمه ولا حزام ولا ما عرفتش. المهم على شكل سلسلة، كيكون على شكل سلسلة، ولكن هذا كبير بزاف. زوج هاد الجهة هادي مجوهرات امازيغيه 100%. حوالق واعرين. شو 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 شوف فيهم، دير بحال الريال. شنو هذيك؟ بغيت نقرا جاتني الدوخه. 1299. حنا دابا في 2026، ما عرفتش واش غادي يكونوا محسوبين بالسنة الامازيغية ولا يكونوا محسوبين بالسنة الهجرية ولا بالسنة الميلادية، ما عرفتش. ولكن المهم شنو ما كانت السنة باش محسوبين فراهم قدام بزاف. شوف على collection كي دايرة. شوف فين مازال ما درناش، درنا واقيلا. رجعوا لهنا. هادي مازال ما درناهاش. هنا الطبلة رجعنا اللي كنا هضرنا عليها قبيله، وغادي نرجعو دابا على هاد ال collection هادي اللي كتبان شي شوية عصريه، ماشي ديك قديمه، ولكن ناضيه ومعبره على التراث المغربي. الصينية مع داكشي ديال اتاي راه حقو طريقو. هادي صينية وبرارد، وهادي مبخره ديال النهار الكبير، وهادي ديال الزهر. زعما اللي بغى يجي يشوف هادشي يجي قبل من 18 في الشهر، حيت غادي صافي غادي يتم السحب ديال هاد les collections، وغادي ما عرفتش شنو ال programme اللي غادي يكون، واش غادي يتسد زعما هاد المتحف ولا غادي يتحل بشي طريقه واحدة اخرى، ولا غيكونوا فيه des collections واحدة اخرين، ما عرفتش. المهم اجي قبل من 18 في الشهر ان شاء الله. صندوق، شوف صندوق مزخرف ومطعم، ولكن باينة من الداخل غيكون شي ديال الكنز ديال علي بابا. شوف لا، شوف هذا العظم باين وخشب، شوف لا. وانا بالنسبة لي اللي غادي يجي واخا ما يكونوش هاد المجموعات، شي تجي غير تشوف هاد السقف هذا، هاد الاسوار، ما يمكنش. انا قلت لك تخيل راسك راك في شي معبد في الطاليان، في شي مخزن في اسطنبول. صور ديك la zone. صورتها. زعما خاصكم تجيو تكملوا ال tour راسكم وتصوروا وتعرفوا بالثقافة ديال البلاد. وانا قلت لكم غادي تجيو راه ما غادي تستافدوا 100%، غادي تبروفيتيو من واحد moment، واحد la nostalgie زوينة اللي يمكن حنا عمرنا ما عشناها، عاشوها الاجداد ديالنا. هادشي واعر، يستاهل انكم تضربوا عليه الطريق فين ما كنتو في المغرب. المهم كما قلت لكم هادشي كاين في مدينة فاس. والله ما سخيت. شي الناس اللي كتفرج في الافلام القديمة ديال المعابد وداكشي ديال الحضارة الرومانيه، فراكم غادي ترجعوا بعقلكم لهاد la scène هادي، غتخيلوا راسكم بانكم في هادشي. الاشارة الناس راهم كيجيو كيدوروا كيتفرجوا في هاد les collections اللي كاينين هنايا، اغلبية كيجيو السياح، المغاربة ما تيجيوش بزاف، ولكن الكور راه كيجيو. انا فاش جيت انا شحال وانا كنتسنى حيت كانوا بزاف بهم، ما بغيتش نصور شي واحد ولا شي حاجة، وبقيت كنتسناهم حتى سالاو ومشاو بحالهم، عاد قدرت انني نصور في راحتي وباش نوريكم كاع يعني اي حاجة كاينه هنايا خصني نوريها لكم. المهم بعيدا كما قلت لكم على المحتوى ديالي، ولكن ما يمكنش نشوف هذا الشيء كاين حدايا وانا كما كنقولوا كنبغي بلادي وما نعرفش بالثقافة ديالها وبالتراث ديالها. هادشي علاش درت هذا الفيديو هذا، وغادي نرجعوا من بعد للسياسة والقانون وحنا معاهم. ها هي الخريطة كاملة ضد في، راكم عارفين شكون هما. اخوان اللي عزيز عليه يقرا ويعرف les détails ديال les détails، فراه يمكن لكم تسكانيو les QR codes وغادي تعرفوا بزاف ديال المعلومات اكثر. يمكن انا ما عارفهمش اولا ما يكفينيش الوقت في انني نقولهم لكم كاملين. الفيديو غادي يولي وثائقي، ما غاديش يبقى غير فيديو قصير. هادشي اللي كاين، الله يعاونكم.